السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب السر للمؤلفة روندا بايرن. مثل كل واحد منا قطعت روندا رحلة الاكتشاف الخاصة بها، وعلى طول الطريق جمعت فريق عمل متفوق من المؤلفين ورجال الدين والمعلمين والسينمائيين والمصممين والناشرين لكي يطلعوا العالم على السر، ومن خلال رؤيتها جلبت البهجة للملايين. شذرات من سر عظيم تم العثور عليها في الأقوال المأثورة وفي الآداب وفي الأديان وفي الفلسفات على مدى القرون، وللمرة الأولى تم ضم جميع أجزاء السر إلى بعضها البعض، وأزيح عنها النقاب في كتاب مدهش يغير حياة كل من يقرأه. في هذا الكتاب سوف تتعلم كيف تستخدم السر في كل جوانب حياتك، في أمور الصحة والمال والعلاقات والسعادة، وفي كل تفاعل تقوم به مع العالم. يضم السر حكماء من المعلمين المعاصرين، رجالا ونساء استخدموه ليحققوا الصحة والثروة والسعادة. قامت روندا بايرن بلقائهم واحدا واحدا للمشاركة في الكتاب، وقد كشفوا عن قصص مدهشة للشفاء من الأمراض وكسب ثروات طائلة وتجاوز العقبات وتحقيق ما قد يعتبره الكثيرون ضربا من المستحيل. في الكتاب مجموعة من الموضوعات الفريدة: السر ينكشف، تبسيط السر، كيف تستخدم السر، العمليات الفعالة، سر المال، سر العلاقات، سر الصحة، سر العالم، السر لاكتشاف نفسك، سر الحياة. تقول بايرن في مقدمتها: منذ عام تحطمت حياتي من حولي، فقد رحت أعمل إلى حد الإنهاك، وتوفي أبي فجأة واضطربت علاقاتي بزملاء العمل. في ذلك الحين لم أكن أعرف أن أعظم هبة سأحصل عليها كانت ستولد من رحم أكبر محنة في حياتي، وبدت لي لمحة من سر عظيم، سر الحياة. أتت تلك اللمحة من كتاب عمره 100 عام، ورحت أتتبع مسار السر عبر التاريخ. لم أكد أصدق أن كل هؤلاء الأشخاص كانوا مطلعين عليه، كانوا عظماء التاريخ: إفلاطون، شكسبير، نيوتن، هوغو، بيتهوفن، لينكولن، إمرسون، أديسون، أينشتاين. وتساءلت بدهشة: لماذا لا يعلم جميع الناس بهذا؟ وانتابتني رغبة ملحة في أن أشارك العالم كله السر، وشرعت أبحث عن أشخاص أحياء في يومنا هذا ممن يعلمون السر. لقد شارك 24 معلما مدهشا في هذا الكتاب، وقد تم تسجيل كلماتهم فيلميا في كل أنحاء الولايات المتحدة وفي أوقات مختلفة، ومع ذلك فإنهم يتحدثون كصوت واحد. لقد طرحت جميع المسارات والإشارات السهلة والطرق المختصرة التي تعلمتها، بحيث أساعدك على أن تعيش الحياة التي تحلم بها. السر ينكشف. فيما مضى أراد القادة والزعماء الذين كانوا مطلعين على السر الاحتفاظ بالقوة وعدم تقاسمها مع الآخرين، وحرصوا على إخفاء السر عن الناس. كان الناس يذهبون للعمل يؤدون وظائفهم ثم يعودون للمنزل، كانوا يدورون في دوائر مفرغة دون طاقة، لأن السر كان قاصرا على قلة قليلة. ما هو السر؟ إن أعظم المعلمين الذين عاشوا في التاريخ أخبرونا بأن قانون الجذب هو الأكثر قوة وفاعلية، فالشعراء والموسيقيون والرسامون والمفكرون العظام تقاسموه معنا في كتاباتهم وتعاليمهم، وقد خلدت أسماؤهم وعاشت ذكراهم عبر القرون.
إن العقائد والأديان والحضارات المختلفة مثل الحضارة البابلية والمصرية القديمة كلها قد جسدت لنا قانون الجذب في كتاباتها وقصصها، وقد تم تسجيل القانون عبر الأجيال بكافة أشكاله، حيث يمكن أن نجده في الكتابات القديمة عبر القرون، وقد تم تسجيله على الحجارة في سنة 3000 قبل الميلاد. وبالرغم من هذا كله فالبعض تاق إلى معرفته وسعى إليها ووصل إليها بالفعل. قام العلماء والمؤرخون بتسجيل ودراسة حضارة البابليين القدماء، كما عرف البابليون أيضا بإبداعهم في صنع واحدة من عجائب الدنيا السبع، وهي حدائق بابل المعلقة. فمن خلال استيعابهم لقوانين الكون وتطبيقها صاروا أحد أثرى الشعوب في التاريخ. لماذا في اعتقادك تجني نسبة 1% فقط من البشر حوالي 96% من إجمالي المال الموجود في هذا العالم؟ هل تظنها مصادفة؟ إن الأمر مصمم على هذا النحو، فهم يفهمون أمرا ما، إنهم يفهمون السر، وأنت الآن سوف تتعرف على السر. أنت أقوى مغناطيس في الكون، فبداخلك قوة مغناطيسية أشد بأسا وفاعلية من أي شيء في العالم، وهذه القوة المغناطيسية التي لا يسبر غورها تنبعث من أفكارك. بصورة أساسية ينص قانون الجذب على أن الشبيه يجذب إليه شبيها، ولكننا نتحدث عن أحد مستويات التفكير. إذا استطعت أن تفكر بشأن ما تريده في عقلك وتجعل منه فكرتك المهيمنة، سوف تحققه كواقع في حياتك. للأفكار قوة مغناطيسية، كما أن لها ترددا خاصا، وعندما تفكر يتم إرسال تلك الأفكار وتجذب إليها مغناطيسيا كل الأشياء الشبيهة على نفس التردد. كل شيء يتم إرساله خارجا يعود إلى المصدر، والمصدر هو أنت، فلتجذب الخير بدلا من الشر. السبب الوحيد في عدم حصول الناس على ما يبتغون هو أنهم يفكرون فيما لا يبتغون أكثر مما يفكرون فيما يبتغون. أنصت إلى أفكارك، وأنصت إلى الكلمات التي تتفوه بها. القانون مطلق ولا مجال للخطأ فيه، وسواء أدركنا هذا أم لا فإننا نفكر معظم الوقت. إذا كنت تتحدث أو تنصت إلى حديث أحدهم فإنك تفكر، إذا كنت تقرأ الجريدة أو تشاهد التلفزيون فإنك تفكر، عندما تستعيد ذكريات من الماضي فإنك تفكر، عندما تتأمل المستقبل فإنك تفكر، وكذلك عندما تقود السيارة أو تتأهب للخروج في الصباح. وبالنسبة للكثيرين منا فإن الوقت الوحيد الذي لا يفكر فيه هو عند النوم، ومع ذلك فإن قوة الجذب تظل في حالة عمل على آخر أفكار مرت بنا قبل أن نستغرق في النوم، لتكون آخر أفكارك قبل النوم أفكارا طيبة. إحدى وسائل التحكم بعقلك هو أن تتعلم كيف تهدئ عقلك. كل معلم من المشاركين في هذا الكتاب وبلا استثناء يمارس التأمل، وذلك بوتيرة يومية. لم أدرك مدى فاعلية التأمل قبل أن أكتشف السر. إن التأمل يحمل السكون لعقلك ويساعدك على التحكم بأفكارك، وينعش ويجدد جسمك. والنبأ الرائع هو أنك لست مضطرا لتخصيص ساعات كثيرة من أجل التأمل، فقط من 3 إلى 10 دقائق كل يوم كبداية يمكنها أن تكون ذات فاعلية بصورة لا تصدق من أجل كسب السيطرة على أفكارك. تبسيط السر: إن قانون الجذب هو قانون طبيعي، إنه غير موجه لشخص معين، وهو حيادي تماما مثل قانون الجاذبية الأرضية. إنه دقيق تماما كما أنه صارم. أنت تمتلك الاختيار الآن. هل تريد أن تعتقد أن الحظ هو الذي يؤدي إلى الأحداث السيئة التي يمكنها أن تحدث لك في أي وقت؟
هل تريد أن تعتقد أنك قد توجد في المكان غير المناسب في التوقيت غير المناسب، وأنه لا حيلة ولا سلطة لك على الظروف؟ أم أنك تريد أن تؤمن وأن تكون متأكدا من أن تجربة حياتك بين يديك أنت، ولا شيء غير كل خير سيأتي إلى حياتك لأنك هكذا تفكر؟ إنك تمتلك حق الاختيار، وأيا كان ما اخترت أن تفكر فيه فسوف يكون هو تجربة حياتك. إن مشاعرك تخبرك على وجه السرعة بما تفكر فيه. تحدد أفكارك التردد الخاص بك، وتنبئك مشاعرك في الحال بطبيعة التردد الذي تكون عليه. ومن المستحيل أن ينتابك شعور طيب وفي الوقت نفسه تكون لديك أفكار سلبية. إذا كنت تشعر بشعور طيب فإنك بذلك تصنع مستقبلا يتوافق مع رغباتك، وإذا كنت تشعر بشعور سيء فإنك تصنع مستقبلا يتعارض مع رغباتك. إن قانون الجذب يعمل في كل ثانية من يومك. إذا كنت قلقا أو خائفا فإنك تجلب عندئذ المزيد من ذلك إلى حياتك طوال الوقت. في المرة القادمة التي ينتابك فيها شعور سيء أو تشعر فيه بأي عواطف سلبية، أنصت إلى الإشارة التي تستقبلها من الكون، ففي تلك اللحظة التي تشعر فيها بمثل تلك المشاعر السلبية تعوق كل ما هو صالح لك عن المجيء إليك، لأنك على تردد سلبي. يمكنك أن تشعر من الآن بأنك معافى الصحة، يمكن أن تبدأ الشعور بالرخاء والوفرة، ويمكنك أن تبدأ الشعور بالحب المحيط بك ولو لم يكن موجودا. إذا لم تكن تحس بشعور طيب بالقدر الذي توده، ركز على الإحساس بمشاعرك الداخلية وأن تحسنها عامدا. عندما تركز بشدة على مشاعرك بنية أن تحسن منها، يمكن أن ترفعها إلى مستوى أسمى. وإحدى الطرق لتحقيق ذلك هو أن تغلق عينيك وأن تستبعد عنك كل ما يشوشك، وتركز على مشاعرك الداخلية وتبتسم لمدة دقيقة واحدة. ما من قوة أعظم شأنا في الكون كله من قوة الحب. إن الشعور بالحب هو أعلى تردد يمكنك أن تبثه. إذا أمكنك أن تحب كل شيء وكل شخص فسوف تتحول حياتك بشكل جذري. في حقيقة الأمر أشار بعض مفكري الماضي إلى قانون الجذب على أنه قانون الحب. الشعور بالحب هو أعلى تردد يمكنك أن تبثه، وكلما زاد ما تشعر به وما تبثه من حب زاد مقدار ما تمتلكه من قوة وطاقة. كيف تستخدم السر؟ إن العملية الإبداعية المستخدمة في السر والمستلهمة من كتب الحكمة القديمة هي مخطط إرشادي سهل بالنسبة لك لتصنع ما تشاء في 3 خطوات بسيطة. الخطوة الأولى: اطلب. عليك أن تختار ما تريد، ولكن عليك أن تكون واضحا بشأنه. هذه هي مهمتك، وإذا لم تكن واضحا فإن قانون الجذب لا يمكنه مساعدتك. دورك هو أن تصوغ طلبك من الخالق، والكون سوف يتولى المهمة. الأمر حقا بهذه السهولة. الخطوة الثانية: آمن. عليك أن تؤمن بأنك قد تلقيت ما تشاء في اللحظة التي تطلب فيها، وتؤمن وتعلم بأنك تحظى بالفعل في الغيب بما تريد، فيتحول الكون كله لتحقيق ما تريد في العالم الواقعي. الخطوة الثالثة: استقبل. من المهم في هذه السلسلة من الخطوات أن تحس شعورا طيبا، وأن تكون سعيدا وراضيا، لأنه عندما تشعر شعورا طيبا فإنك تضع نفسك على التردد المناسب لما تنشده. اطلب مرة واحدة وصدق أنك تلقيت ما طلبته، وكل ما عليك القيام به لكي تتلقى ما تطلبه هو أن تشعر شعورا طيبا. يمكن أن يتم الأمر على هذا النحو: أن تستيقظ وتجد ما ترغبه متجسدا أمامك، أو تراودك فكرة ثاقبة حول ما يتوجب عليك فعله لتحقيق ما ترجوه.
السر وجسدك. دعونا نناقش استخدام العملية الإبداعية بالنسبة لهؤلاء الذين يشعرون بأنهم زائدو الوزن ويرغبون في إنقاص وزنهم. الشيء الأول هو أنك إذا ركزت على إنقاص الوزن سوف تجذب إليك اضطرارك لفقدان المزيد من الوزن، وهكذا أخرج فكرة الاضطرار لفقدان الوزن من عقلك، فهذا السبب الذي يجعل النظم الغذائية لا تأتي بنفع. الشيء الثاني هو أن حالة البدانة خلقتها أفكارك المتعلقة بالسمنة، فسواء كنت مدركا أم لا، فلا يمكن أن تراود الشخص أفكار حول النحافة ويكون بدينا، فهذا ينافي قانون الجذب تماما. من ضمن الأفكار الشائعة أن الطعام مسؤول عن زيادة الوزن، وهذا خطأ، لأن الفكرة نفسها هي المسؤولة. لعلك على الأرجح تعرف شخصا ما نحيفا ويأكل بشهية حصان، وهو يعلن متفاخرا: يمكنني أن آكل أي شيء يروق لي، وعلى الدوام سوف أحظى بالوزن المثالي. لكي تجذب وزنك المثالي وجسدك باستخدام العملية الإبداعية، اتبع الخطوات التالية. الخطوة الأولى: اطلب. كن واضحا بشأن الوزن الذي تريد أن تكون عليه، لتكون لديك صورة في عقلك لما سوف تبدو عليه من هيئة عندما تصل إلى ذلك الوزن المثالي. الخطوة الثانية: آمن. لا بد أن تؤمن بأنك سوف تتلقى ما تريد، وأن ذلك الوزن المثالي قد صار ملكك فعليا. اكتب وزنك المثالي وعلقه على مؤشر الميزان الخاص بك، أو لا تزن نفسك إطلاقا. لا تناقض ما طلبته بأفكارك. تطلع إلى الأشخاص الذين يتحلون بالوزن المثالي من وجهة نظرك، وتأمل أجسادهم وأثني عليهم في داخلك. لا تراقب الأشخاص زائدي الوزن. حول عقلك على الفور إلى صورتك بجسدك المثالي واشعر بالأمر. الخطوة الثالثة: تلقى. لا بد أن يكون شعورك طيبا، لأنك لن تستطيع أن تجذب وزنك المثالي إذا كنت تحس شعورا سيئا حيال جسدك الآن. كن حاضر الذهن تماما عندما تتناول طعامك، واستمتع بتلك الأحاسيس الخاصة بمضغ الطعام وابتلاعه. إذا كان بوسعنا أن نتناول طعامنا ونحن حاضرو الذهن وفي حالة تركيز تام على التجربة البهيجة للأكل، فإن الطعام يتمثل بداخل أجسادنا على نحو مثالي، والنتيجة في الأجساد ستكون مثالية. كم يستلزم ذلك من الوقت؟ الزمن مجرد وهم، وكل شيء يحدث بالتزامن. هكذا يخبرنا علماء الفيزياء الكمية وأينشتاين. إذا استطعت أن تفهم أنه لا زمن هناك، فسوف ترى عندئذ أن كل ما تريده في المستقبل هو موجود بالفعل. الأمر لا يقتضي أي وقت من الكون لكي يجلب ما تريد، وأي تأخير في الوقت تمر به يرجع إلى تأخرك في الوصول إلى موضع الإيمان والمعرفة والشعور بأنك بالفعل قد حظيت به. العمليات الفعالة. إن التوقع هو قوة جذب فعالة، لأنه يجذب إليك الأشياء. تربط الرغبة بينك وبين الشيء المرغوب، والتوقع يجذبه إليك. عملية الامتنان الفعالة. لتغير حياتك، إن أول شيء قبل سواه هو أن تبدأ بوضع قائمة بالأشياء والأمور التي تستحق الامتنان. إن الشكر والامتنان والتقدير هو الطريقة المثلى لجلب المزيد من الخير إلى حياتك. تقول روندا بايرن: انتهجت طريقة الامتنان في حياتي، والتي استوحيتها من تجربة جيمس راي، أحد المعلمين المشاركين في هذا الكتاب، وتمرينه الفعال مع الامتنان. تقول: مع كل خطوة أتخذها أقول الحمد لله. أستمر في ترديد ذلك الحمد والإحساس به بينما أستحم وأستعد لليوم، وعندما أنتهي من تجهيز نفسي لخروجي وقضاء روتيني اليومي أكون قد قلت الحمد لله مئات المرات. ليس هناك طريقة أكثر فعالية لتبدأ بها يومك. إنك تمتلك زمام حياتك، وهكذا
فلتبدأ بصنع يومك قاصدا واعيا. عملية التخيل الفعالة. فكر في المخترعين ومخترعاتهم: الأخوان رايت والطائرة، جورج إستمان وفيلم التصوير، أديسون والمصباح الكهربائي، ألكسندر جراهام بيل والهاتف. إن السبب الوحيد وراء أي ابتكار أو اكتشاف هو أن شخصا ما رأى صورة في عقله، فإن كل قوى الكون حملت ابتكاره إلى العالم وجسدته من خلاله. سر المال. لكي تجذب المال ينبغي عليك أن تركز على الثروة. من المستحيل أن تجذب المزيد من المال لحياتك عندما تلاحظ أنك لا تملك ما يكفي، لأن هذا يعني أنك تحظى بأفكار مفادها أنك لا تملك ما يكفي. وعندما تركز على حقيقة أنك لا تملك ما يكفي من المال، سوف تصنع المزيد من الظروف التي تؤدي إلى عدم امتلاكك ما يكفي من المال. لا بد أن تركز على وفرة المال لكي تجلب ذلك إليك. أريد أن أطلعك على سر الوصول إلى السر، وهو أن الطريق المختصر لأي شيء تريده في الحياة هو أن تكون سعيدا وأن تشعر بالسعادة الآن. إنها الوسيلة الأسرع لجلب المال وأي شيء آخر إلى حياتك. امنح المال لتحصل على المزيد منه. العطاء فعل قوي لجذب المزيد من المال إلى حياتك، لأنك عندما تعطي فكأنك تقول إن لدي الكثير. لن تفاجأ عندما تعلم أن أكثر الأشخاص ثراء على الأرض هم أعظم المحسنين إطلاقا. إنهم يتبرعون بمبالغ هائلة من المال، وإذ يعطون فإن الله يجعل الكون وفقا لقانون الجذب يتفتح ويتدفق بمبالغ هائلة من المال عائدة إليهم مضاعفة. إذا كنت تفكر هكذا: ليس لدي ما يكفي من المال لكي أعطي، فقد أدركت الآن لماذا لا تملك ما يكفي من المال. حين تفكر أنك لا تمتلك ما يكفي لكي تعطي، ابدأ بالعطاء. وحين تبدي إيمانا بالعطاء فلا بد أن تعطي المزيد لكي تعطى. سر العلاقات. يقول جيمس راي أحد المعلمين المشاركين في هذا الكتاب: كيف تتوقع أن يستمتع أي شخص آخر بصحبتك إذا لم تكن تستمتع أنت بصحبة نفسك؟ عندما لا تعامل نفسك على النحو الذي تريد من الآخرين أن يعاملوك به، فإنك لا تستطيع مطلقا أن تغير الطبيعة التي عليها الأمور. إن أفعالك هي أفكارك القوية، وهكذا فإن لم تعامل نفسك بالحب والاحترام فإنك تبث إشارة تقول إنك غير مهم بما يكفي أو لا تستحق. إن الاهتمام بالذات هو في الواقع اهتمام بالآخر، وهو الطريقة الوحيدة لبذل العطاء الدائم للآخرين. ما لم تكن تشعر بالإشباع الداخلي التام فلن يكون لديك شيء لتعطيه لأي شخص. لكي تجعل علاقتك بشريك حياتك أو بأي شخص تنجح، ركز على ما تقدره بشأن الطرف الآخر وليس على شكواك. عندما تركز على مواطن القوة سوف تنال المزيد منها. سر الصحة. لقد تعرفنا على تأثير البلاسيبو أو العلاج الإرضائي، وهو شيء من المفترض أن يكون عديم الأثر أو بلا تأثير على الجسم، مثل قرص من القمح أو من السكر. وفي هذا النوع من العلاج يخبر المريض بأن هذا عقار له فعالية، وما يحدث بالفعل هو أن العلاج الإرضائي أحيانا يكون له نفس التأثير إن لم يكن تأثيرا أكثر من العقار الطبي المفترض أن يكون مصمما لإعطاء ذلك التأثير. وقد تبين للعلماء أن العقل البشري هو العامل الأكبر في فنون الشفاء، وأحيانا أكثر من العقار الطبي. العلاج من خلال العقل يمكن أن يعمل في تناغم مع العقاقير الطبية، وإذا ارتبط الأمر بألم فإن الأدوية بوسعها أن تساعد على القضاء على ذلك الألم، مما يسمح للشخص بالتركيز بقوة عظيمة على الصحة. إذا كنت تعاني من مرض وتتحدث عنه إلى الناس طيلة الوقت فلسوف تصنع المزيد من الخلايا المريضة. ومما قاله الدكتور جون هاغلين: الأفكار الأكثر سعادة
تقود إلى حالة كيميائية حيوية أكثر سعادة. لقد ثبت أن الأفكار السلبية والضغوط تؤدي إلى ضرر حاد للجسد ولوظائف العقل، وذلك لأن أفكارنا وعواطفنا هي المسؤولة عن إعادة ضبط وتنظيم وتشكيل أجسادنا. وأخيرا، الضحك يجذب البهجة ويطلق السلبية ويؤدي إلى حالات شفاء إعجازية. سر العالم: ليس بوسعك مد يد العون للعالم بتركيزك على الأشياء السلبية، فعندما تركز على الأحداث السلبية للعالم فإنك لا تضيف إليها فحسب، بل تجلب المزيد من الأشياء السلبية إلى حياتك في نفس الوقت. ترتفع معدلات مشاهدة القنوات الجديدة لتصل للسماء حين تقع كارثة وطنية أو عالمية، وهكذا فإن الخدمات الإخبارية والصحف تقدم لنا المزيد من الأنباء السيئة. ثمة كذبة تعمل عمل الفيروس بداخل عقل الإنسان، وتلك هي: ليس هناك ما يكفي من الخير للجميع. وهذا يجعل الناس يعيشون في الخوف والجشع والحقد والنقص، ويصير كل ذلك واقعا ملموسا. والحقيقة أن هناك الكثير من الكفاية من الخير، وأكثر مما يكفي من الأفكار الإبداعية، وأكثر ما يكفي من الطاقة والحب، وأكثر ما يكفي من البهجة. السر لاكتشاف نفسك: أنت كيان روحي، أنت طاقة، والطاقة لا تفنى ولا تستحدث من عدم، فقط تغير شكلها. وبالتالي فإن الجوهر الصافي لك دائما ما كان موجودا ودائما ما سيكون. يمكن لعقلك أن يكون أقرب إلى تيار متدفق بلا وجهة محددة، وإذا لم تنتبه له يمكنه أن يأخذك إلى أفكار من الماضي ثم إلى أفكار حول مستقبلك. تلك الأفكار التي تخرج عن نطاق السيطرة تشارك في الصنع هي الأخرى. عندما تكون منتبها ومدركا فإنك تكون في الحاضر وتعلم ما الذي تفكر فيه. لقد اكتسبت سيطرة على أفكارك، وهنا تكمن كل قدراتك. لتكون منتبها توقف واسأل نفسك: ما الذي أفكر به الآن؟ ما الذي أشعر به؟ حين تفعل ذلك فأنت تعود إلى اللحظة الحاضرة. سر الحياة: كن سعيدا الآن، أشعر بطيب الحال الآن. ذلك هو الشيء الوحيد الذي يتعين عليك القيام به، ولو كان ذلك هو الشيء الوحيد الذي استفدته من هذا الكتاب، فإنك قد تلقيت إذن الجزء الأكبر والأعظم شأنا من السر. إن عصرنا على كوكبنا المجيد لهو أكثر الأزمنة إثارة في التاريخ. سوف نرى ونعايش المستحيل يصير ممكنا في كل المجالات الإنسانية وفي كل شؤون الحياة. وعندما نتخلى عن جميع الأفكار الخاصة بالحدود القاهرة، وعندما نعرف أننا بلا حدود، سنعايش العظمة التي بلا حدود للقدرة الإنسانية، وسنجدها متجسدة في كل المجالات، في الرياضة والصحة والفن والتكنولوجيا والعلوم، وفي كل مجال آخر من مجالات الإبداع والابتكار. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.